يا حبيبي. كلمة يا حبيبي هي كلمة نبوية، بعرف أنك تفاجأت بجزء أول مرة بتسمع. روى الحاكم في المستدرك طبعا بإسناد صحيح أن العباس رضي الله عنه بعث ابنه عبد الله بن العباس اللي هو ابن عباس رضي الله عنه، ابنه يعني بيكون ابن عباس، بعثه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وكان عند النبي صلى الله عليه وسلم رجل، فجاء ابن عباس وجلس وراء النبي صلى الله عليه وسلم، فلما التفت النبي صلى الله عليه وسلم إلى ابن عباس قال: متى جئت يا حبيبي؟